السلام عليكم l'équipe، j'espère que ça va. معكم كوثر من قناة كوثر لايف ستايل. فيديو تاع اليوم راح نديرو كيفاش تاجر دار باقل التكاليف وبارخص الاسعار. راك جاي لاسطنبول وعندك ميزانية قليله وراك حاب ت partager حاجة بسعر قليل، تبع معايا هذا الفيديو حتى الاخير. اذا كنت مع عائلة وكنت عائلة كبيرة فننصحكم بايجار سياحي، يعني دار تأجروها باليوم، راح يكون المتوسط ديالها حوالي 30 40 50 يورو على حسب. ولكن اذا كنت جاي وحدك هنا ما كومش en famille، يعني ما عادش ت cotiser، يعني راح تستقام لك اكثر في les hôtels، فننصحك بهذا التطبيق اللي هو Airbnb، راكم تشوفوه بال rose. هذا ثاني تقدروا حتى السكنات، يعني سكنات وحدكم، ولا تقدروا plutôt انه تكريو سكن مع عائلة، تقدروا تستعملوا هذا التطبيق. المهم حنوري لكم حاجة بالك تعجبكم. كاين ناس نقول لكم المميزات تاعها والسلبيات، كاين ناس تساعدها وكاين ناس لا. جوزوا لهاد l'application، تسجلوا الدخول ديالكم بالتليفون، بال iCloud، بالايميل، ما يهمش. انا هذا هو ال profil ديالي. تروحوا ديروا explorer وين كاين هاد ال recherche، تروحوا ت cliquer و عليهم. عندكم الفوقه destination. حنايا بما انه رايحين راح نديروا destination تاعنا اسطنبول، رانا رايحين اسطنبول، فنكتبوا اسطنبول. هاي طلعت لنا الاولى اسطنبول تركي. هنا يعطوكم les dates. مثلا نفترض انه انت حاب تشوف باليوم شحال تستقام لك، راح دير من الواحد للاثنين، يعني من 1 اوت ل2 اوت، وتشوفوا الاسعار شحال راهي. d'accord، نديرو suivre. شوفوا كل ما تكون المدة اكثر يكون فيها تخفيض. احنا راح نشوفوا لمدة يومين، يوم واحد عفوا، ونشوفوا الاسعار. نديرو suivre. هنا عندك adulte راح تكون واحد، نديرو recherche. bon، هنا راح يخرجوا لنا في اسطنبول ديار، ولكن انت راك حاب تحدد حاجة اللي هي راح نهضروا عليها باش تجيكم سعر قليل. وين كاين هادية هاد زوج deux flèches اللي راكم تشوفوهم اللي قدام zone géographique، كاين واحد les deux زوج خطوط هكا ينتهي بدائره، ت cliquer و عليهم وديروا minimum وال maximum. حنايا نفترض انه ال maximum تاعنا هو 15 اورو لليوم فقط، بما انه انت راك حاب تجي، ولا خلوها 10 اورو فقط بما انه انت راك حاب تجي باقل التكاليف. داروا ال maximum 11 اورو حاليا، من 10 ل 11 اورو حاليا. نديروا afficher et voilà، مخرجونا كنت تشوفوا كاين حتى 9 اورو. نفترض ندخلوا لهذه، نخيروا وحده فيهم. تمام، ن zoomer و pardon، ولا نخيروا هذه تاع 8 اورو دولار plutôt 8 دولار، يعني راح تكون ارخص 8 دولار. الموقع هو باهتشي ايفلر. باهتشي ايفلر منطقة بزاف مليحة، خصوصا اذا كانت قريبه على المتروبوس. هذا رجل، دوكا انت الى راجل باينة بلي تروح عند راجل، والى انت مراة باينة بلي تروحي عند مراة. نفترض انه انت رجل عندك chambre partagée dans appartement، هذا عنده appartement، راح يعطيك une chambre في دارو، هو راح يكون وحده في هذا الدار وراح يعطيك une chambre ويكري لك. شوفوا 7 وليس 8، وداير لها تخفيض 7 دولار، ماشي même pas اورو، يعني 7 دولار بالدينار الجزائري راح يكون اقل، او بالليره التركية راح يكون اقل مقارنة باليورو، يعني راح يكون واحد 130 الف، 140 ولا اقل فقط. imaginez un voyageur، يعني مسافر واحد فقط، يعطيك chambre فيها lit، يعني فيها تخت كيما نقولوا، une salle de bain partagée، و la cuisine راح تكون partagée، و salle de bain راح تكون partagée، يعني ت partager وها نتوما، ولكن الغرفة راح تكون تخصك نتايا. شوفوا عندكم الغرفة وش فيها، يكتبوا لكم هنا كاع détails، espace de travail، عندكم même l'annulation gratuite، تقدروا ت annuler و. شوف واش فيه ال logement، فيه دار وفيها la cuisine، فيها الويفي، فيها espace تاع travail، فيها هادو كاع تلقاوهم. يعطيك les conditions ديالو. الناس اللي تسال تقول لك انا كيفاش نامن على هاد الانسان وني رايح للدار تاعو، بالك يسرقني، بالك يتاجر بالاعضاء ديالي. حبيت نقول لكم هاد l'application Airbnb معترفة دوليا، يعني ما تخافوش، يعني هاد l'application تحميك و sécurisée 100%، كونكم مهنيين. bon. هنا يعطيكم تعريف عليه على روحه هذا الانسان. je parle l'anglais، je parle l'allemand، يعني يهدر الانجليزية ويهدر الالمانيه، même الروسية يهدرها، d'accord. La langue هاو كتب لك English، Deutsch، Türkisch، حتى Türkçe، يعني يهدر بالتركيه. يعني هاي الحاجة المليحه، يعني تسحق اي حاجة في دار ولا تهدر له بالانجليزيه، بالالمانيه، حتى بالاشارات عادي، voilà. ومن بعد هنا، عفوا، نعاودو ندخلو، pardon. تحبوا تريزرفيو ومتخافوش، دراهمكم تاني ما تخافوش. Bon، total c'est 7، mais عندها frais de ménage و frais de service Airbnb. كاين وين تلقاو هاد les frais، parce que هو تنظيف راح يكون عليه et tout، surtout راح طولت المدة عليه، سما 8 اورو. حبيت تشوفوا les commentaires واش يهضروا عليه، هنا مكتوبة aucun commentaire، يعني الناس مازال ما جاو سكنوا عنده، سما ما يقدروش يعرفوا est-ce que تعرف est-ce que دارو c'est مليحة ولا ماشي مليحة حتى تجرب. تقدر تشوف انسان واحد اخر، تعاود تخرج من l'application ونخيروا واحد اخر، مثلا نختار موقع اخر وشوفوا الموقع اللي يساعدكم. نختار هذا تاع 11 اورو، تمام. هذا في كوتشك ميجي على ما اعتقد. كوتشك ميجي منطقة بزاف شابه. عندك chambre spéciale، هايليك هذا chambre privée chez مليح مليح، je sais pas اسمه c'est quoi. عندك voyageur، chambre، lit، salle de bain partagée. هاي لك la chambre اللي راح تقعد فيها، يصور لك la chambre، الصور نسيتها باش نقول لكم عليها. هاي لك la chambre تاعك، فيها دولاب، فيها خزانه. هنا عندك هذا les sanitaires، يصور لك كلش، تلقاو الصور. هاي لك la cuisine اللي راح تبارطاجيوها ensemble، تقدر تجي طيب هنا عادي، بشكل عادي. وهاي لك الدار شحال كبيره. هنايا هم كاين 9 commentaires، دوك نقراوهم ونشوفوا راي الناس فيه. un voyageur، une chambre، خلاص هذه قريناها. هنا يعرفكم روحو: je me ferai un plaisir de vous accueillir chez moi. المهم هنايا يعطيكم même détails على المترو، قريب ليه 15 دقيقة فقط. ولا هنا تحبوا تهبطوا تشوفوا ال commentaires، les commentaires. هذا سامح commentaire عنده: la chambre، عفوا، était bien، elle était propre، كانت نظيفة. c'est une bonne personne، على الإنسان هذا باللي مليح بزاف، gentil. المهم هنا أو كتب لكم عليه. كاين هذا توناهان، توناهان بيكون هذا يكون تركي. هاي الناس هي تشكر فيه. اندري، اندري، هذا اندري: tout est super، je recommande ce logement. عجبو، كان endroit idéal pour séjourner. هذا احمد مصطفى Görkem Deniz Ömer: endroit agréable، propre et chaleureux. هامليك الناس. كاينه même هادية اجرت عنده، الكور ما على بالهمش. المهم هنايا كاين بلايص وين تلقاو الناس كاتبين لهم les commentaires. قلت لكم تلقاو قل. نفترض انه هذه تاع 8 دولار فقط، هذه كنا شفناها باشي افلر. نشوفوا دار واحدة اخرى باش تدو une idée. كاين هذه 8 دولار ثاني، كاين هذه 1 دولار، sérieux؟ هذا يكون غلط، تكون 10. المهم هذه 8، هذه في شيشلي. شيشلي موقع بزاف شباب وننصحكم به، قريب لكل حاجه، مجدية كوي et métrobus، قريب المترو بوس، قريب لكلش. انا شيشلي الناس اللي راهي جاية تحوس ننصحها به. شوفوا، تدخلوا les photos، هذه واقع الصالون اللي راح تكون partagé، هذا دوبلكس او يبان. هذه الكوزينة اللي راح تبارطاجيوها كيف كيف، la cuisine. هاي لك الموقع وين جاي الدار وين جايه. هاي لك les sanitaires تاعكم. هاي لك la chambre normalement اللي راح تبات فيها، voilà، وتبارطاجي معاه. هي فاش مليحه؟ تبادل الثقافات، تعلم اللغه، حاجة ما تعرفهاش يوريها لك et tout، voilà. وتلقاو نسا تاني هكا دايرين ديار، نسا تروح لنسا والرجال يروحوا للرجال. هذا دار une chambre privée. المهم هاي ليك في شيشلي. هنايا ما عرفش بروحو، بصح هاي ليك les commentaires. هذيك كومونتات عنده زهره، plutôt ريزيرفات عنده: tout d'abord، elle est devenue une amie ولا amie تاعها، j'étais heureuse de rencontrer، pardon الفرنسي ديالي. المهم هذه ولات، يعني هاي فاش مليحه، انه تتبادلوا الثقافات، تولوا اصدقاء، ما على باليش. هاي ديك بيازا، كاين deux commentaires، الناس حبوه. Langue English and Turkish، يعني يحكي اللغة الانجليزية والتركيه، كاين اللي يحكوا الفرنسيه. وشوفوا هاد l'application ادوها من عندي، sécurisée، حاجة نقيه. وهنا ديروا réserver، تدفعوا دراهمكم، تقدروا ت annuler و وترجعوا دراهمكم عادي، بصح يعطوكم conditions وقتاش تقدروا ترجعوا دراهمكم. وهكا تكونوا اجرتوا بارخص الاسعار. imaginez 8 دولار لليوم، تسمى 10 ايام 80 دولار فقط، 10 ايام. الناس 80 دولار يوم في hôtel، imaginez. voilà، هذه هي. انا j'espère نكون فدتكم في هذا الفيديو. راح يجي فيديو جديد ان شاء الله اليوم، سما اقعدوا restez branchés ان شاء الله. واي حاجة تتعلق باسطنبول راني هنا، ولا في تركيا راني هنا باش نعطيكم كل الافكار وكل الاسعار وكل التفاصيل اللي تكون بارخص الاسعار وتكون مريحه جدا. التقي بكم عفوا في فيديو جديد مع موضوع جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.